علي نوري، علي نوري، تتذكر من كنت خاتل بسوريا بال 2006 و2007 وقاعد بجرمانك وكانت قهوة تقعد دائما بيها، وكنت تشوف يونس محمود، تتمنى يونس محمود هيك يسلم عليك. هذا يونس محمود اللي تقول له طرده طرده طرده، هذا يشرفك ويشرف اللي انت تتشرف بيه، ويشرف شكو واحد انت موجود وياه، ويشرف شكو واحد مريض. يونس محمود هذا خل اعلمك باوع، هذا يونس محمود كل عراقي مديون إله. بال 2007 و2006 من كان الاقتتال بالشوارع والاسلحة وواحد ما يقدر يعبر على الثاني، يونس محمود بكله جابها على السعودية وسجل هدف وفزنا بكأس اسيا، الكل تركت.